القرار الجريء أنه نحمي بلدنا، مش نجره على الأزمات وعلى الحروب وعلى الاقتتال. المشروع اللبناني بيحلم بدولة حيادية. دخلونا بسياسة المحاور. اليوم بلدنا محكوم من الخارج. خلصنا تنفيذ أجندات ما إلنا علاقة فيها.